السعودي. السعودي يبني المملكة السعودية. خويا طارق، طارق ابن ثريا، طارق ابن ثريا. مرحبا بكم يا اهل السعوديه، وشكرا لكم على الاستضافة ديالكم في العمرة وحتى في الحج، حتى في المناسك. شكرا على هذه المبادرة اللي درتو مع بلادنا الشريفه، ونحن كذلك بلادنا حتى هي المملكة الشريفة كترحب بكم وكتقول لكم مرحبا بكم في العلاجات الروحانية الربانية 100%، ومرحبا بكم في بوابه المغرب، بلاد المغرب، بلاد الخير، بلاد التيسير. وربي انعم علينا بهذا الشتاء، ان شاء الله تعم عليكم وعلينا بالافراح والسرور ان شاء الله. والله الوطن الملك، ومرحبا باهل مكة واهل السعوديه. خويا العزيز الغالي، صورتك ها هي. الله يخلي لك وليداتك الاثنين، الله يرحم الاب ديالك، والله يطول في العمر الام ديالك بالخير وبالتيسير وبالرزق الكثير. انا لحد الساعة باقي ما عرفتش الجدون ديالك ما هو حله وما هو فيه وما هو عليه. فانا بالدور ديالي كنقول لك مرحبا والف مرحبا، واللي تقالت عليك اسيدي خففت علينا بجهد الله. بسم الله، توكلت على الله، اللهم صل عليك يا رسول الله، الله يفكك في هاد العواشر. شوف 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 شوف، بركان زلزال مغربي. أوه يا سعودي، أوه يا سعودي، يا أهل المملكة السعودية. أوه إيش هذا، إيش هذا، إيش هذا، إيش هذا، إيش هذا، إيش هذا، إيش هذا. اللهم صل عليك رسول الله. بلاد المغرب وليدي والله ما تلقاو بحالها، والله لا لقيتي بحالها بجهد الله. أوه يو يو، شوف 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 الطاقة السلبية، شوف الأعداء، شوف الشر، شوف أعداء، شوف كفر بالله. ايش هذا؟ شنو هذا؟ يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. شوف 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 اخويا المرضي، كاينه شي حيه أو شي، يا ربي السلامة، كأنه فأر. شوف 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 هذا خويا المرضي، يا ربي السلامة. كتكون هاد الخدمة هادي شخص اللي كيكون مسكين ميسور الحال أو عليه العين أو عليه بعض الأشياء. أخويا المرضي كيكونوا أخويا المرضي كاينة واحد الخدمة كيخدموها يا ربي السلامة في الدابات الصغار بحال الفيران، بحال الفأر، بحال شي حاجة، ولا بغاو يديروا شي واحد يمشيو على طريقتهم، سير سير، جلس جلس، نوض نوض، لا يهنى لك بال ولا تستريح حتى تأتي في عقد لسانهم، يعملوا لك عقد اللسان وحتى الجلب والطاعة. وكاينه واحد الخدمة كتخدم الفيران. وها انت خويا الماضي، شوف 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 هادو دايرين لك على صحتك، على الخمول، حتى هذا، على ما اظن ان حتى الراس ديالو باش ما تبقاش دوي. شوف الراس ديالو كيفاش داير الشيء، راس الفأر او راس شي حاجة باش ما تتكلم ما والو. شو عاملين عليك شيء باش لا تتكلم ولا تتحرك. يا رب السلامة، يا رب السلامة، يا رب السلامة. اللهم أجل عنه كل هم وكل سحر وكل ثقة وكل عواد من الجن والإنس، إذا كان في البحر وإذا كان في البر. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. اللهم شفيه اللهم عافية. وهنايا في الظهر ديالو خويا المرضي كنظن على أنه وهنا داير لك طلاسيم، لكن الحمد لله هو السربان. شوف كيهرب كاع، ها هو السربان يا ربي السلامة. هادي خويا المرضي في شي دابة يا ربي، وهادي يعني التشتيت يا ربي السلامة. وهاد المسائل راه كاينين الناس اللي كيخدموا بشي حيوانات يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. شوف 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 سحر القرين، شوف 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 سحر القرين، شوف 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 شوف. هادو كيتسموا خدام سحر، كيشدوا نفسهم بنفسهم قبل ما يبداو الاستعداد ديالهم على انهم يشدوا نفسهم ويكونوا اقوياء. الخدام الصغار باش يطلقوا الامور، الملوك اللي غيطلق السلاح ديالو. فانا شرشمت الزبل كامل، ما خليت حتى شي حاجة تدور بك باذن الله، لان عالم الروحانيات فهو طاقة لا يعلموها ولا يفقهوا فيها الا ابناء الفقهاء وابناء الشرفاء. وهذا الحال اللي تنخدمو انا. خلى مولا، ماشي غنقول لك بالتحدي، لكن اللي ماشي البحر ديالو هذا يبعد منه. وتحياتي لك خويا وحبيبي من اهل المملكه. اوه.